صباح الخير، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم بعد تقريبا 4 شهور اول مرة باش ناكلوا من برا. بالنسبة لي انا تسمى حاجة كبيرة برشا، يعني المهم واحد يرتاح شوية من الكوجينه. اليوم فرحانين، راجلي ترقى في خدمته، ان شاء الله مبروك فتحي. الله يبارك فيك. يعيشك، ان شاء الله من حسن الى احسن يا ربي. المهم ما فماش ماكله في الدار. هذا اللي يهمك. هي نرتاح شوية من الكوجينه. اليوم ماشي باش ناخذوا فطور من برا. الكرهبة. كرهبة عملنا بالمفتاح تو تزم الكرهبة ما فما الحق، فماش كرهبة. هاي ندوروا منها. شوين ناكل اللي يغسل الكراهب كنت نحطها هادي. اي. الكرهبة ما فماش. إيه، بسم الله، حاسيلو نلوجوا على الكرهبة ونرجعوا لكم ان شاء الله. هاي الى اللقاء بعد شوي، مش برشا. باهي، جاري البحث عن الكرهبة ما فماش. بالطبيعة ماهيش مش حكاية سرقة ولا حاجة، mais بحكم période هذيا ما نخرجوش. باهي باهي، نقف هنا. باهي، حاسيلو كل شيء لوج عليها. احنا ماشي نستعملوا ما نخرجوش برشا، الواحد ينسى حتى وين حطها. وزيد المشكلة فما أبراج يبنوا فيهم يغطوا الكراهب باش ما تيحش عليهم حاجات، يعني دهن ولا يولوا يغطوا الكراهب. لحظة نوريكم هذوما، يعني ما تعرفش على كرهبتك وين. وزيد عليها واحد ما يخرجش ال période هذه، تنسى حتى وين حطيت كرهبتك. الكرهبة ما فماش، يعني واحد يعريها من ضمن الكل باش يطلع كرهبته. الحمد لله الكرهبة حصلناها، السيارة. يعني كما حكيت لكم، في الظروف هذه ما نخرجوش برشا، حتى الواحد ينسى وين نحط الكرهبة. وما كانتش في البقعة اللي مغلفينها. déjà وريتكم انه كي يبدا فما خدمة، يعني برج طالع ولا اي حاجة، باش يحموا الكراهب نتاع الناس هكا يتغطوا بالواحد لونه ازرق يحموها، مثال تيحش حاجة تتكسر ولا دهن ولا مش عارف اي حاجة. ما كانتش مغطين، ما كانت في جهة اخرى. الحمد لله توا انا ماشية وان شاء الله نتقابلوا بعد. وصلنا تو للمول، عندنا برشا خيارات. طبعا شو؟ هاي مش فاضية المطاعم. نمشي ناخذ شوية قضيات للدار، بعد نمشي ناخذ حاجة. بالطبيعة ما نجموش نفطروا هنا، ولادنا حتى ما نجموش نجيبوهم، surtout أحمد ممنوع يدخل هنا. باش نولو نهزو ونمشوا نفطروا في الدار وكا. مشينا كملنا قضيتنا. كنا على الاغلب باش ناخذ من Popeyes. هذا Popeyes جربناه، بصراحة طعمته بنينة برشا وخدمة نظيفة. ايه، نعملوا دورة الأكثرية هذا ناخذ وقت، اي احسن. شو اسمه هذا. اي واحد. Family meal. الو، okay. انا هو كان 114. الو، carte family meal. 114. 140. Yes. 114. Yeah. 114, yeah. Spicy? Spicy, yes. This is comes with fries and coleslaw, sir, okay? Yeah. Drinks, ma'am. Cola. Cola. Yes. 140. You have Wi-Fi, sir? Give one Pepsi, big Pepsi. It comes with the cola. Okay. Yeah. Please, sir. Here, sir, take out. Hmm? Here, take away. Take away. Take away. شو نوريكم الدنيا خالية، بصراحة خايبة برشا. هذا مطعمنا، خذينا الفاتورة نتاع فطورنا. 11 دقيقة ونرجع إن شاء الله. هذا ماكدونالدز، هذا عشق أحمد، يموت عليه. المطعم هذا عربي كله، مشاوي. هذا خاص بالبيتزا. هذا الكبابجي مسكر، الله أعلم شبيه. حتى هذا المطعم عربي، شبيه زعما مسكر هذا؟ ها؟ شبيه زعما مسكر؟ لكم ربي. هذا الباندا الصيني، أقسم بالله لو يعطوني بلاش لناكله. سبب المشاكل جرتهم هما سكروا المطارات. هذه Pizza Hut. هذا Hardee's زاد ماكلته بنينة برشا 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 برشا، عجبني برشا ماكلته. أكثر شيء اللحم كله مشوي، دجاج مشوي. هذا KFC ما نحبوش برشا، فيه ياسر زيت، حاجاتهم المقلية برشا زيت، تاكل ساندويتش مصارنك تمشي. هنا هذه منطقة الألعاب مسكرة، إن شاء الله ربي يفرج علينا وترجع تحل وصغارنا يرجعوا يلعبوا كيما قبل. هذيك ال zone المقابلة فيه شو اسمه سينما. هذه دورتنا لليوم، في نفس الوقت نستنى في فطورنا 11 دقيقة إن شاء الله يكون فطورنا جاهز. محلاه الراحة بصراحة. Thank you, ma'am. Okay, thank you. Thank you so much. هذا فطورنا حضر. بسم الله. نشوفوا في الدار. يلا نتقابلوا في الدار، bye bye. وشهية طيبة مرة أخرى، ما يسالش، حتى كان ما نطيبوش نتمنى لكم شهية طيبة. إلى اللقاء.